أسامة، حلوة العراق، حلوة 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 العراق، حلوة العراق بأجواءها بشعبها بجمهورها. واحسدني كمل الاستوديو. من 7000 سنة وهي حلوة يا محمود، من 7000 سنة. شكرا محمود. بسم الله الرحمن الرحيم. سيداتي نساتي سادتي مشاهدين متابعين في كل مكان، أحبتي أينما كنتم، في عراق الحضارة والأصالة والعراقة والمحبة والسلام، في عراق الشموخ والصمود والعز والنور والكفاح والسلاح، في عراق المجد والتاريخ والعروبة والثقافة والعلم والأدب، في عراق الأنبياء، في عراق العلماء والشعراء والأدباء والعباقرة الأكفاء، في عراق الرسم والنحت، في عراق الرواية والحكاية والفن والموسيقى، في عراق ألف ليلة وليلة، في عراق السندباد وشهرزاد، في عراق علاء الدين وعلي بابا، في عراق بغداد والبصرة وأربيل والنجف وبابل وكركوك والأنبار والموصل، في عراق المكتبة الأولى والحرف الأول، في عراق الحديقة القديمة ومنبع القانون، في عراق الماء العذب، في عراق شط العرب، في عراق دجلة والفرات، في عراق النخيل والهواء العليل والشعب الطيب الشهم الأصيل، في عراق الدولمة والباجة والبرياني والمسكوف، في عراق اشقد حلو عيني، في عراق أحبك هواية، في عراق هلا بيكم، هلا حياك بمكانك، نحن معكم في كل لحظة، في كل لحظة حزن وفرح، لستم وحدكم أبدا أحبتي في العراق في كل مكان. هذه تحيتي لكم من إمارات الخير والسلام عبر قنوات أبو ظبي الرياضية. نجدد الترحيب بكم ونشارككم هذه الاستضافة لبطولة خليج 25 هنا في البصرة. أراك سالما منعما وغانما مكرما، أراك عظيما وإن أثخنتك الجراح، لا شيء يشبه العراق في أمله، في فرحه، في حبه للحياة، ولا شيء يشبه الحياة في العراق. أينما وليت وجهك تذهل، حيثما تسير يأسرك الكرم وليس كأي كرم، لا شيء يشبه تلك البساطة وذلك الصدق المترامي على الشط. أيها العراق، بصرتك أغرقتنا حبا وسخاء وأدبا وحضارة وفنا وشعرا، فطوبى لكم بها وطوبى لها بكم. الآن أدركنا رمزية الدنيا بصرة، الآن أدركنا أيضا قيمة ما كتب السياب ذات مساء على الشط: الشمس أجمل في بلادي من سواها. الدنيا بصرة يا أصدقاء، الدنيا بصرة يا أصدقاء، الدنيا بصرة اليوم وغدا وأبدا، لأن الإنسان هنا يشبه النخلة، يشبه النخلة التي يزرعها، يشبه النخلة التي يراها شامخة